السلام عليكم. معكم محمد أسمار في الحلقة الأولى من دروس الدعم ديال لونغاج سي. في هذه الحلقة نحاول نطرقوا لكيفية استخدام لونغاج سي، لي فاريابل اللي كنخدموا بهم. ما نمشيوش بزاف، نديرو دي كوموند بحال برانش اف وسكان اف اللي هما الاساس ديال لونغاج سي. ونهضروا شويه على لي زينكلود. باش نبداو غادي نديرو بروجي كونسول. ملي كنوركو على كونسول انا دابا طالع ليا بروجي سي، نتوما تقد تكون طالع عليكم بروجي سي بلس بلس. باش تبدلها من هنا تولي طلع لك باغ ديفو، هنايا كدير لونغاج باغ ديفو. ملي كديرها المره الاولى صافي كتولي خدامه. غادي نبدلو لو نو، نختارو ان نو دو بروجي نسميوه تيست. نونجستريو هنا نيت. في الاول من كيبان هادو بالخضر اللي هما لي زينكلود يعني لي بيبليوتيك فيهم لي كوموند اللي نخدمو بهم. هادو سو سون دي فيشي. مهم هاد لينكلود من الخاصيات اللي فيها برانت اف وسكان اف. هاد الثانيه هي اللي فيها هادي سيستم بوست. هاد سيستم بوست اش كدير لينا؟ المهم نكوبليو، خصنا نورجسترو حتى المين ديالنا، نديرو المين تيست. هاد سيستم بوست هي اللي كتعطينا هاد ابوي سور اون توش بور كونتينيو، حيت كون ما كانتش هي غادي يمشي لينا الاتش دغيا ما يوقفش. بحال دابا حنا نحيدوها، من غادي نكوبيليو ما كتبانش. المهم وبلا ما نبقاو نحيدو دي كوموند، بغيتي ديرهم كوم كومونتير كدير الا كانوا في اون لين وحده. يعني نجي نكتب هنا، غادي نكتب كوم كومونتير حتى هادي. داكشي اللي كاين في الكومونتير ما كيبانش. ما علينا. هنايا الا بغينا نحيدو هاد ابوي سور اون توش بور كونتينيو، بغينا نحيدوها ما تبقاش تبان، كنجيو لهنا كنديرو اكبر من نول ماجيسكول. بين كنكوبيليو ما كتبقاش تبان لنا، ولكن مجرد كليكيو على اون توش كما كانت كتمشي. المهم عرفنا السيستم بوز اللي كاينه في هاد لينكلود اش كدير. المهم قبل غنهضروا على هاد المين. هاد المين هي اون فونكسيون برينسيبال اللي كيخدم عليها هذا. هي سي اون فونكسيون حيت فيها انت كتريتورني ان اونتي، وهاد لونتي هو هذا ريتورن، يعني سا روتورن كتريتورني والو زيرو. المهم هضرنا على لي زينكلود لي بيبليوتيك، وهضرنا على لا فونكسيون برينسيبال. دابا غادي نحاولوا نهضروا على لي فاريابل. لي فاريابل هما كيعطيونا خانه او بزاف ديال الخانات كنستوكيو فيهم معلومات، وهادوك المعلومات لي فالور ديالهم كنستخدموهم حنايا في البروغرام ديالنا. يعني كنقدروا نخدموا بهم بزاف ديال الحوايج، لي طابل لي زونتيي كنخدموا بهم. هادوك لي كاز كيحافظوا لنا، ولكن ماشي في ديسك دور، في لا ميموار فيف. يعني في لا رام ديالنا كتخلي لينا
كتخلي لنا دي فالور اللي نقدروا نخدموا بهم، ولكن اون فوا كنفيرمي البروغرام كيمشيو لنا داك لي فالور، يعني ملي كنعاودو البروغرام كيتعاود ازيرو. وكاينين طرق باش تخلي ستوكي داكشي، كنستوكيو دي فيشي، ولكن ما نطرقوش لهم اليوم، نطرقوا لهم في حلقاتنا مقبله. دابا غادي نهضروا على لي تيب ديال لي فاريابل. كاينين 3 تيب اسونسيال: اونتي، انت، فلوت و شار. هاد لي 3 تيب كنخدمو بهم بزاف. الاولاني هما الاعداد اونتي، يعني اللي ما فيهمش فاصله، اعداد ما فيهمش فاصله، مثلا 1 2 100 1000. هاد التيب الثاني هو الاعداد الحقيقيه، الاعداد الحقيقيه اللي فيهم فاصله كاملين. وشار كتعطيك تخبي فيها ان كاركتير كتحطو فيها باش تستعملو من مجدد. نختارو فاريابل الاول ا و بي. ملي كنبغيو نختارو دي فاريابل في لين وحده من نفس تيب كنديرو بيناتهم هاد الفيرغول. ملي كنبغيو نساليو الباراغراف ديالنا او لا لين ديالنا كنساليوها بان بوين فيرغول. المهم هنا غادي نعطيو دي قيم لي فاريابل ديالنا، بحال ا غادي نعطيوه ايكال 5، بي ايكال 6. بغينا نشوفو واش قبل غادي نتعرفوا على اون كوموند حتى هي برينسيبال برانت اف. هاد برانت اف هي اللي كتخلي لنا نافيشيو داكشي اللي باغيين نافيشيو. يعني حنا بغينا نافيشيو بونجور، نافيشيوها، غنوركو على كوبيلاسيون غادي تعطينا بونجور، يعني كتباتها. حنا بغينا نافيشيو ا ونافيشيو بي، اش غادي نديرو؟ حنا نديرو ا ايكال، هاد ا ايكال غادي تبان، غادي نديرو حداها هادي اش كتعني بورسونتاج دي. هاد بورسونتاج دي كتقول لك هاد لا بلاص فيها ان نومبر ديسيمال اللي كتكون لا فالور ديالو غنديروها من بعد في هاد الكوتي هذا. هاد الكوتي هذا كنديرو لا فالور ديالو، ونجيو هنايا نديرو سباس ونضرب بي ايكال، نديرو حداها بورسونتاج دي ونحطو حداها بي. هنا غادي نشوفو القيم اش كيديرو. كنديرو كوبيلاسيون كتعطيك ا ايكال 5 بي ايكال 6، يعني ا ايكال هادي هاد تكتبات وهاد بورسونتاج دي هي اللي عطاتنا هاد 5، هي اللي عطاتنا هاد بي. يعني هاد ا خدت القيمه ديال هادي و بي خدت القيمه ديال هادي. حنا بغينا نغيروه، انا نقول لكم واحد الحاجه، نديرو هنا ا نديرو بي، يعني القيمه ديال الترتيب ديال هادو اش كيدير. هنا عطينا بي ايكال 6، بي درنا هي الاولى جات هنا، الثانيه ا جات هنا، يعني هو كيبقى عارف الترتيب، يعني هاد الفاريابل خصو يكون هنا وهاد الفاريابل خصو يكون هنا صافي. المهم حنا غادي نزيدو واحد، غنخليو هادو نرجعو اللور، وبغينا ا
إيكالا بي، يعني أ بغيناها تاخد القيمة ديال بي، غادي تولي أ إيكالا 6 بي إيكالا 6، يعني أ ولات كتساوي بي. مزيان. دابا نفس البروسيسوس اللي غادي نديروه مع فلاوت، غنديروه مع فلاوت او بي. سون دي فاريابل. هذا غادي ندير ليه باش ما يبانش. غادي نشوف اول حاجه كيبان لينا انه هنا تخربق. علاش هنا تخربق؟ ما بانش مزيان حيت هنا درنا جي، خاصنا نديرو فلاوت اف ملي كنديروها عاد كيعطينا القيم الحقيقيه. هنا كيعطينا القيم الحقيقيه. بيان. هنا نشوف واحد الحاجه ديال باش ما يبقاش عندنا هنايا بزاف ديال الاصفار، بغينا غير هاد جوج اصفار اللي هما اللي يبقاو، بحال 6.2 اصفار هما اللي يبقاو يبانو لينا. كتجي في هاد بين بورسونتاج و اف كدير 4.2. هاد 4 ديال شحال من رقم؟ لا، وشحال من رقم مورا فاصله؟ جوج. درنا جوج ارقام 4.2. مزيان. هنا غادي نديرو قيم بحال فاصله جوج. كتبان لينا هنا، كتبان لينا مزيان. بيان. غنافونسيو شويه. دابا غادي نهضرو على لي كاركتير اللي غادي نخدمو بهم، اللي هي شار اللي غادي نحولو القيمات ديالها. المهم نخليو هادو، غنحيدو هادو بعدا، وغادي نديرو ا ايكالا. ملي كتبغي تكتب ان كاركتير ديما كديرو بين مقفوفتين، مكتوب سي، نديرو بي ايكالا ام. هنايا كيما قلنا هاد بورسونتاج اف بورسونتاج دي ديال لي زونتي، بورسونتاج اف ديال لي غيال فلاوت، و بورسونتاج سي ديال لي كاركتير. نكوبيليو يبان لينا ا ايكالا سي و بي ايكالا ام. وهنايا نقدو نكتبو واحد اي حاجه كيما بغينا غادي تبان لينا، حيت الاعداد سوسون دي كاركتير، يعني هما دي كاركتير اللي كنخدمو ماجيسكول حتى هي. مزيان. من شلنا عند التطبيقات دابا غنديرو واحد اكزرسيس هو غنديرو فيه ا بلس بي وتبان لينا لا سوم ا بلس بي، ويكون عندنا واحد الخارج الفوق. حنا غير نديرو انت، نديرو بغينا حنايا اون كالكولاتريس اللي تحسب لنا لا سوم صافي، تعطينا ا و بي و لا سوم ديالها. غادي نديرو ا بلان بريتف بيان.
اف دوني نكوبيو على بي ولكن دابا اش بغينا غير يكتب لنا دوني ا دوني بي ما تعطينا شي حاجه. حنا بغينا نعطيو دي فالور لهاد لي فاريابل اللي عندنا نكتبهم ملي يكون ليوتيليزاتور كيخدم بروغرام. كنحتاجو اون كوموند اخرى اللي كاينه في انكلود الاولى هي سكان اف. هاد سكان اف السانتاكس ديالها كتكتب بحال هكا بحال هكا. هنا كنديرو بورسونتاج اونتي فلوت ولا شار، يعني خصنا نديرو بورسونتاج دي لي زونتي بما ان حنا عندنا هنايا دي زونتي، ونديرو لو فاريابل اللي بغينا تكون ناخدوها ونعاودو ناخدوها هنا بي ناخدو هادي باش نافيشيو هاد لي ريزولطا ديالنا. حنا غير غادي ناخدو فيها مستوى هنا غادي نخدمو ديرلك دوني ا غادي تعطيه ا تعطيه 12 وبا تعطيه 2 غادي يكتبهم لك. يعني يمكن لينا ليوتيليزاتور يعطي قيم مزيان. دابا غادي ناخدو هادوك القيم ونستعملو في ان كالكول اللي يعطينا موراهم لا سوليوشن اللي هو او المجموع. غادي نديرو اس، كاين بزاف ديال الاساسيات كيخدموا هاد اس بحال لا صوم حتى حنا نخدموها ولا نخدمو نكتبو حنايا صوم، حيت ماشي ضروري يكون ان فاريابل كيتكتب اون لاتر وحده، يمكن كيتكتب كلمه كبيره. ونديرو ا بلس بي. هنايا قلنا ليه ان هاد لاصوم كتساوي ا بلس بي، يعني القيمه ديال ا زائد القيمه ديال بي كتعطينا لاصوم. هنا غادي نكتبو لاصوم ديالنا نخلو ديك صوم إيكالا وهادو نحيدوهم ونكتبو الفاريابل ديالنا هنا اللي هو صوم. من غادي نديرو لا كومبيلاسيون ليرور ديال هنايا هي ان هاد لا صوم ما ديكلاريناهاش، وغادي نعاودو نديكلاريوها باش تحيد لينا ليرور. هنا ديكلاريناها وغادي نخدمو من هنا ديكلاريناها 2 لا صوم إيكالا 14، يعني 12 بلس 2 إيكالا 14. البروغرام ديالنا يمارش. الحاجة الأخرى اللي بغيت نقول لكم، من خدمنا هاد شي بروغرام بغينا نصايبو اون بتيت كالكولاتريس اللي تعطينا القيم. دو بتيت كالكولاتريس نحسبو بها بتيت شوز. المهم ضروري غادي نخليو او بي طن القيم والصوم، وغادي نزيدو حداهم شار.
هاد الشهر ديالاش هي اللي غادي نكتبو فيها لوبيراسيون غنسميوها او بي. نكملو على هاد الطريقة وغادي نديرو نوريكم جوج طرق باش نكريو لو ميم بروغرام بجوج طرق. نقدر نقولك وحدة ساهلة وحدة ولا بجوج مسهلين. لوبيراسيون هنا غادي نديرو سي حيت قلنا كاركتير وغادي نعطيو او بي. من غادي نجيو لهنا اش غادي نديرو ديال بلوس بعدا وغادي نشوفو واحد الكود اخر ديال اف اللي قريتو في الالغوريثم هي سي ديال لي كونديسيون. غنديرو اف او بي ايكالا بلس ايكال كنديرو دوز ايكال نسيت ما قلتش لكم داخل ديال الكونديسيون ديال اف كنديرو ديما جوج تساوي. حيت الا ما درتيهاش غتعطيك ايرور حيت لي كرياتور ديال هاد البروغرام. نديرو جوج تساوي. المهم هنا غادي تكون عندنا هاد لاصون و تافيشي لينا لاصون اي. من نجربو هنا عندنا لوبيراسيون نديروها بالعاني زائد ويعطونا ا و بي عطاتنا 17 حيت عطينا لوبيراسيون هادي و ا و بي عطاتنا 17 هي صحيحه. دابا غنصايبو ديال ناقص وديال في وديال القسم. وهنا غادي نحتاجو نديرو كوبي كولي ولكن غير خاصو يتفهم لو طرافاي هذا باش كان في ناقص نديرو هنا ناقص و في اللي هي نجمة نديرو هنا نجمة و القسمة نعطيوها هنا قسمة وتهنايا. المهم اون فوا كوبيي بوغ تيستي لي زوبيراسيون ديالنا نديرو فيه 2 fois 3 égale à 6. Bien. نديرو القسمة 10 ثم 5 إيكال هادو. نسيت واحد الحاجة أنا في نظري كتبان ليا الطريقة ديال دوني لوبيراسيون دوني ا دوني بي كتجيني ثقيله شويه حيت كيبقاو مراحل و حتى لوتيليزاتور اللي ما كانش كيقرا بروغراماسيون ما يعرفش دوني ا يجي يكتب لك ا ويبدل لي البروغرام. كنظن ان نقادو شويه البروغرام ديالو يكون يبان بانه زوين. غنحيدو هادو وندخلهم في اون سول برانت اف اللي نديرو écrit ونديرو exemple
هنا عطينا اون اوبيراسيون اللي كتبنا ا بلس بي ولا فوا ولا نديروها هنا نيت ولا موان ولا فوا ولا قسمة. هنا ما كنعطيو ان اكزومبل، يعني هادو ما بقاوش يحتاجوهم. غادي نجيو هنا نديرو بورسونتاج دي ديال ا، بورسونتاج دي ديال سي ديال لوبيراسيون، بورسونتاج دي ديال بي. يعني هنا خاصنا ا خاصنا بي. كما قلت لكم ديما الترتيب ديال داكشي اللي بغيتو ديرو كيكون هنا، يعني بورسونتاج دي بورسونتاج سي بورسونتاج دي. المهم هنا نكوبيليو غادي يبان لينا écrire une opération exemple a plus b a moins b a fois b. غادي نكتبو نديرو 12 moins 2 غتخرج لنا لا صوم اي 10. وباش يبان زوين كتر غنرجعو للسطر هنا افيك اون كوموند اللي هي اوتي سلاش ان. دابا ملي نكوبيليو اول حاجه كتبان لنا هو هادي هودة لتحت 12 بلس 2 14، يعني كتبان زوينه احسن. ولا بغينا البروغرام ديالنا يبان بحال بلا من سميتو غنديرو الا بغيتي تعاود سي تو فو ريكومونسي. اش نديرو؟ اول حاجه غنديرو فونكسيون ديال ريبيتيسيون، وحنا بغينا اون فونكسيون دو ريبيتيسيون بالاسئله، يعني واش بغيتي تعاود ولا كاينين دي فونكسيون ديال ريبيتيسيون فور وايل و دو وايل. هاد لي فونكسيون كيعاونوك باش انك تبقى تريبيتي فواحد الحاجه حتى توقف. وانا كيعجبني نستعمل بحال هاد المراحل دو وايل اللي هي لا كونديسيون كتكون فيها لتحت، ماشي بحال الاخرين كونديسيون كتكون فوق وما كتخليكش تدخل لا فونكسيون اللي ما كانش هذاك الكونديسيون محقق. هنا غادي نديرو ان اوتر فاريابل غنسميوه شوا، وهاد شوا خصنا نديرو هو ايكالا 1 غادي نديرو هنا هاد شوا نحطوه في لي زونتيي ونديرو هنا واحد اللي تسولنا سي tu veux continuer ولا répéter. veux-tu لا نديرو هادي سي Si tu veux recommencer, tapez 1. Tapez 1. غادي نديرو scan F. غنديرو فيها لو شوا ديالنا.
لو شوا ديالنا كان ان اوتي غادي نعطيو قيمة هنا غادي نهزو لوتيليزاتور إلا نكوبيليو نخدمو moins 2 de toute façon si tu veux recommencer taper 1 طبقنا 1 عاودات ولكن كيبقى لنا ان بروبليم هنا يعني خاص هادي تهود الديكالا بدولين باش يبان داكشي ديالنا زوين نديرو بدولين ديكالاج ديالنا ونديرو ان هادي تبدا شايل ان ديكالاج ديال دولين باش من تعاود طيح بدولين كنزيدو هنا بين قوسين باش تبان وهنايا كنشوفو ان البروغرام ديالنا رسالة اللي هو هذا tu tapes ce que tu veux soustraction قسمة ضرب ديفغينيزون كنتمنى تكون هاد الحلقة عجباتكم وكنتسناو التجاوب ديالكم معنا عن فيدباك اللي تقولوا لنا اللي ما عجبكمش في هاد الحلقة الحوايج اللي بغيتونا نبدلوهم على لي بروبليم اللي واجهتهم باش تصايبوا هذا ولا دي بروغرام اللي ما عرفتوش واش تصايبوهم ولا تعطيونا اقتراحات ديالكم وتجي هنايا سالا لو كور ديالنا نتلاقاو ان شاء الله في الحلقات المقبله. باي.